اللي جبت لي اياها قبل اسبوع اطول منها وانصح منها، اخذتها ب500. الله يسامحك يا ابو العربي، صدقني بطخها ولا ببيعها باقل من هيك. طخها؟ لا يا سيدي، حرام، انساني بشر، روح انقذها مشان الله. ما إلي علاقة، هو صاحبها وهو حر، إن شاء الله يطخها. لا يا سيدي مشان الله انقذها يا سيدي مشان الله. أنا ما إلي مصلحة، إلك مصلحة؟ طيب احكي معه. أنا بنقذها وبدفع له، بده كاش فيزا، باخذ فيزا؟ نعم. كاش. أبو علاء بتدفع؟ حبيبي الله يسعدك يا أبو علاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخو العرب. وعليكم السلام. هل هذه السبية من بلاد الفرنج يا أخو العرب؟ ليش بتسأل هيك؟ لأنكم رجعتونا 1000 سنة لورا لأيام السبايا. هل هي من بلاد الفرنج؟ لا يا سيدي، مش من بلاد الفرنج. إذا من أين هذه السبية؟ هاي من بلادنا، من الوطن العربي. هاي؟ نعم. بنت الوطن العربي؟ نعم. شرفك عرضك بتبيعه؟ الله أكبر، ما عندك إحساس، ما عندك ضمير، ما عندك شرف. الله لا يوفقك. الله لا يوفقك. طول بالك يا ختيار، طول بالك. ابعد هيك. بس ايه ده؟ ابو مجاهد، ابو مجاهد، نزل سلاحك، نزل سلاحك، نزل. ورا شو هذا؟ pump action. يا سيدي. ايه ده؟ شرفه وعرضه ببيعه. عادي. الله عادي. اكبر. عادي ببيعه، ببيعه. اسمع، انت قبل ما تشتري شوفها، احكي معها بركي عجبتك. طيب اسمع، انا اصلا متجوز ثنتين. حلو. بتجوزها الثالثه. يلا خدها. ماشي. واذا بدفع ابو علاء بعطيه اياها بعد اذن ام علاء، يعني تروح تعزر علي بعدين. هل تسمحين برفع هذا الغطاء عن وجهك الجميل يا اختاه؟ يا الله بتتغطس بتتغطس. انبسطت. مبينة صغيرة 18 19. ايوه ايوه، مبينة حلوة كمان. هل تسمحين برفع هذا الغطاء عن وجهك الجميل يا اختاه؟ قبلت قبلت. وافقت؟ تفضلي تفضل. اللهم صل على سيدنا محمد، عين الحسود فيها عود، بسم الله. غزال وشارد ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. ماشي. طخها بعرض خواتك، طخها. شو اطخ؟ طخها مشان الله، طخها ولا مشان الله. يا الله، هاي مرة ولا كندرة؟ ولا هاي. شو هذا يا ابو مجاهد؟ هذا راس ولا برادة؟ هذا براد اللي ببيعوا باب المدارس راسه. يا ريته ألف مبروك. ولا هاي، هذا ثم ولا حاوية؟ يا الله عليش امها باقي تتوحم عجرابات. الله اكبر. مش بدك تفحص؟ لا انا حمار اللي بدي افحص. لا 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 لا. تعال. ولك يا بنت. تعال. يا مرة. اربطها. ولا خليك تفحص على كيفك. اربطها اربطها. والله العظيم لا خليك. ولك طولي بالك. اربطها. قاعد يفحص ولك يعني. اهدي. يا عيب شلون قاعد يفحص؟ ولك غطي. اربطها. يا الله. ولاي. الحمد لله يا رب اللي تجوزت قبل ما اشوفها. الحمد لله. يا الله. لا ومش حالقة أخرى كمان. هاي ما بدها شفرة ولا مية نار بعدين بالكندرة تنزل. ولا هذا خشم ولا مزراب؟ لا عصاية قشاطة هذا. ولا يا الله. ايه ايه. ايش في؟ نزل ايدك. ولك شو مالك؟ بمد ايده علي. ايه. انت انا حطيت بمد ايدك ايدي عليك؟ ولا ابوي؟ شو قاعد بسوي؟ ايش بتسوي؟ شو قاعد بتسوي؟ بلحمس علي. إيه؟ انا بلحمس عليك؟ اه والله. والله بلحمس على عجل ولا بلحمس عليك. هو لفي لفي اشوف هيك لفي. شايف؟ ايه. بدي اشوف الطبون. مش ما انت كوم حديد، ما انت الله يقطعك. يا الله على السكراب هاي. على المحرقة. كيف شفت الوضع؟ زي الكندرة. الله يخليك. اسمعي. طيب اعمل لك عرض ازياء؟ انت تعملي عرض ازياء؟ والله. والله يا ريت لو سمحت. تاخذني وتوافق. يا ريت والله. بلاقي عندكم غناني؟ في. في اغنية هز بكندرتك هزي؟ هي صارت هز بكندرتها؟ هز براسك. بجري. طيب يلا بنحط لك اياها. أول مرة بشوف بحياتي مرة خصرها هون. ما مرش علي. أقول لك دقارة بيك. يلا شو؟ جاهزة؟ ايه. يلا دق يابا، شوف دق عليه. دق دق يلا. هزي خصرك هزي سهم بقلبي هزي. هزي خصرك هزي سهم بقلبي هزي. هاي. خلاص يخرب بيتك، خلاص فلتت. اربطها. ولك لا تكسر البورسلان. اسمعها، اسمعوا دشوني بقول لكم، بقول لكم خلاص اهدي. حطوا الغنية. والله اذا اعطوها قفة تبن، اعطوها. ايش والله اذا فلتت على البورسلان لا تكسره. ايش يا الله اهدي. خلاص خلاص. هي كيف شفت الوضع؟ زي الكندرة والله. قديش تدفع؟ والله ما بدفع بيش راس بصل. طخه. طخني؟ لا.